تكلمنا في الحلقة الماضية عن قصة إبراهيم عليه السلام، ثم ابنه إسماعيل، ثم إسحاق، وانتهينا ببناء يعقوب ابن إسحاق ابن إبراهيم حينما بنى بيت المقدس 40 سنة بعد بناء الكعبة. ومن بنى الكعبة هو إبراهيم وإسماعيل. إبراهيم نبي، إسحاق نبي، يعقوب ابن إسحاق أيضا نبي. يعقوب بدوره كان يتمنى ويدعو الله سبحانه وتعالى أن تستمر النبوة في ذريته، فرزق بابنه الأول رأوبين أو رابين، كلاهما صحيح. فكان يعقوب عليه السلام يراقب ابنه رابين ليرى هل عليه من سيما النبوة شيء، فلم يرى ذلك. شب رابين ولم تكن تبدو عليه سيما النبوة. ثم أخيه سمعون، ثم يهوذا، ثم لاوي، ثم جاد، أشير، نفتالي، زبولون، دان، الساكر، 10. ثم تزوج أم يوسف فرزق منها بيوسف وبنيامين، ماتت بعد ولادة بنيامين. كان هناك إرهاصات على يوسف عليه السلام وسيما تدل على أن ربما يكون يوسف هو النبي الذي كان يتمنى يعقوب عليه السلام أن يرزق به. ذات يوم قال يوسف لأبيه: يا أبتي إني رأيت رؤيا. ويعقوب عليه السلام كما قال الله سبحانه وتعالى عنه: وإنه لذو علم لما علمناه. يعقوب كان رجل عظيم ونبي كبير. فقال: يا بني نعم، وما الرؤيا؟ قال: رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر. فعلم يعقوب مباشرة أن الشمس والقمر هو زوجته، وأن 11 كوكبا هم أخوة يوسف. قال: كيف رأيتهم؟ في أي وضعية؟ قال: رأيتهم لي ساجدين. هنالك سر يعقوب أيما سرور، وعرف أن يوسف سوف يكون نبي، وليس نبيا عاديا، بل سوف يقود الجميع، حتى أن يعقوب نفسه سوف يسجد له، سوف يأوي إليه الجميع، وسوف يكون القائد القادم. ليس هذا فحسب، وإنما علم أن نبوة يوسف سوف تكون عن طريق الرؤى. فهناك إتمام النعمة على يعقوب بالنبوة في ذريته، ويعلم يوسف تأويل الأحاديث. إذ قال يوسف لأبيه: يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Of these stories, mention when Joseph said to his father, "O my father, indeed I have seen in a dream 11 stars and the sun and the moon. I saw them prostrating to me." قال: يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين. He said, "O my son, do not relate your vision to your brothers, or they will contrive against you a plan. Indeed, Satan to man is a manifest enemy." وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. And thus will your Lord choose you and teach you the interpretation of narratives and complete his favor upon you and upon the family of Jacob, as he completed it upon your fathers before, Abraham and Isaac. Indeed, your Lord is knowing and wise. خاف يعقوب على ابنه يوسف، على إخوة يوسف، من هذه الرؤيا ومن الحسد، فطلب من ابنه ألا يخبر إخوته بهذه الرؤيا لأنها تستثير الحسد لديه. هناك من أوصل الخبر، ربما جارية أوصلت الخبر إلى إخوته فاستشاطوا غيظا، وصار هناك نقاش شديد بينهم، بين مثبت
لانحياز يعقوب إلى يوسف وبين ناف لهذا، حتى أنهم اضطروا للقسم: ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا. فهذا لام القسم تدل على أنه كان هناك مراجعة وجدال شديد في الموضوع. تمضي القصة فتقول أن إخوة يوسف صمموا على قتل يوسف. البعض الآخر أراد تخفيف الوضع فقال: نرميه في غيابة الجب. الجب هو بئر صغيرة غير معتنى بها، موجودة في الصحراء على طريق القوافل القادمة من الشام ومن العراق ومن الجزيرة العربية، والتي تريد الذهاب إلى مصر. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. Certainly were there in Joseph and his brothers signs for those who ask, such as إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. When they said, Joseph and his brother are more beloved to our father than we, while we are a clan. Indeed, our father is in clear error. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. Kill Joseph or cast him out to another land. The countenance of your father will then be only for you, and you will be after that a righteous people. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. Said a speaker among them, do not kill Joseph, but throw him into the bottom of the well. Some travelers will pick him up if you would do something. كانت بالقرب من صحراء الخليل. طلبوا من أبيهم أن يذهب يوسف معهم. خاف الأب على ابنه، أقنعوه، أخذوه معهم. وتستكمل القصة سياقها فتقول أنهم أخيرا وضعوه في غيابة الجب، أي في عمق البئر. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. They said, O our father, why do you not entrust us with Joseph while indeed we are to him sincere counselors? أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. Send him with us tomorrow that he might eat well and play, and indeed we will be his guardians. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. Jacob said, indeed, it saddens me that you should take him, and I fear that a wolf would eat him while you are of him unaware. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. They said, if a wolf should eat him while we are a strong clan, indeed we would then be losers. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
So when they took him out and agreed to put him in the bottom of the well, but we inspired to him, you will surely inform them someday about this affair of theirs while they do not perceive your identity. وتركوه. هذه هي المحطة الثانية من محطات قصة يوسف عليه السلام. فتكلمنا في المحطة الأولى عن يعقوب والأسباط، ثم المحطة الثانية الرؤيا وتفسير الرؤيا وما آلت إليه الأمور. المحطة الثالثة جاءت قافلة وكانوا ذاهبين إلى مصر للتجارة. أرسلوا والدهم أي صاحب السقيا كما نقول باللهجة العامية السقا، فذهب إلى البئر ليستقي لهم ماء، فتعلق يوسف بالدلو، فسر ذلك الساقي أي مسرور لأن تجارة الرقيق كانت رائجة تلك الأيام. أخذوا يوسف وباعه بسرعة قبل أن يأتي أقاربه وذويه يسألون عنه، فباعه بسرعة، وكان الثمن دراهم معدودة وليست موزونة، لأنها لو كانت كثيرة كانوا يزنون الكثير ويعدون القليل، وكانوا فيه من الزاهدين لخوفهم من أن يأتي أقاربه يبحثون عنه. المحطة الرابعة هو أن يوسف تم بيعه في مصر. اشتراه رجل اسمه العزيز، كان رئيس الشرطة وكان المستشار المالي للملك في تلك الأيام، لملك مصر. كان العزيز متزوج بامرأة جميلة، الملك هو خالها على ما تقول بعض الروايات وإن كانت ضعيفة، ولا هذا أمر لا يهم. امرأة الملك تربى لديهم، تربى في قصرها يوسف عليه السلام، فلما بلغ 18 كان أصبحت تتودد إليه شغفها حبا، أي وصل حبه في قلبها إلى شغاف قلبها، فأصبحت تلمح له وهو يتصرف بشكل أنه لم يفهم التلميح، وكان يعرض عن هذا، مما اضطرها أخيرا إلى التصريح، وغلقت الأبواب، ليست بابا واحدا وإنما أبواب، لم تغلقها وإنما غلقتها قفلا بعد قفل، ثم تهيأت له بطريقة توحي بما تريد. أيضا تصرف بشكل أنه لم يفهم، مما جعلها أن تصرح بالأمر بصراحة، وقالت هيت لك، كلمة لا تستخدم إلا في مثل هذا الموضع وليس لها أي معنى آخر. هنا لجأ إلى الله سبحانه وتعالى لأنه تربى في بيت النبوة ويعرف مقام الله وخوف الله في قلبه، فهو يرى برهان ربه في قلبه دائما. هرب منها، قدت قميصه من الخلف من دبر، واستطاع أن يفتح الباب الأول، الباب الثاني، الباب الثالث، وآخر الأبواب حينما فتحه ألفيا سيدها لدى الباب. سيدها أي زوجها، جاء لبعض حاجته من المنزل صدفة اتفاقا، فهي تريد يوسف وفي نفس الوقت تريد أن تنفي عن نفسها التهمة، فقالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا، أي أنه هو المسيء، وفي نفس الوقت لا تريدها أن يقتل، فقالت إلا أن يسجن، هي تريده مسجون وليس مقتول، لأنها ما تزال تطمع فيه. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. And she, in whose house he was, sought to seduce him. She closed the doors and said, Come, you. He said, I seek the refuge of Allah. Indeed, He is my master, who has made good my residence. Indeed, wrongdoers will not succeed. وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا لَوْلَا أَن رَّأَىٰ بُرْهَانَ رَبِّهِ كَذَلِكَ لِنَصْرِفَ عَنْهُ السُّوءَ وَالْفَحْشَاءَ إِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُخْلَصِينَ.
And she certainly determined to seduce him, and he would have inclined to her had he not seen the proof of his Lord. And thus it was that we should avert from him evil and immorality. Indeed, he was of our chosen servants. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. And they both raced to the door, and she tore his shirt from the back, and they found her husband at the door. She said, "What is the recompense of one who intended evil for your wife, but that he be imprisoned or a painful punishment?" استعان زوجها بأحد أقاربها في الموضوع، فقال له الأمر سهل، انظر إلى القميص، فإن كان ممزقا من الخلف فهو يهرب وهي تشده، وإن كان من الأمام فهو يهجم عليها وهي تدافع عن نفسها. فلما رأى أن القميص قد قد من دبر، أي تمزق من الخلف، علم أنها هي السبب، فأمرها بالسكوت عن هذا الموضوع، وأمر يوسف بالإعراض عن هذا الأمر، وكأن شيئا لم يكن. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك. هذا ما استطاع العزيز أن يفعله. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. Joseph said, "It was she who sought to seduce me." And a witness from her family testified, "If his shirt is torn from the front, then she has told the truth, and he is of the liars." وَإِن كَانَ قَمِيصُهُ قُدَّ مِن دُبُرٍ فَكَذَبَتْ وَهُوَ مِنَ الصَّادِقِينَ. But if his shirt is torn from the back, then she has lied, and he is of the truthful. فَلَمَّا رَأَى قَمِيصَهُ قُدَّ مِن دُبُرٍ قَالَ إِنَّهُ مِن كَيْدِكُنَّ إِنَّ كَيْدَكُنَّ عَظِيمٌ. So when her husband saw his shirt torn from the back, he said, "Indeed, it is of the woman's plan. Indeed, your plan is great." يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. Joseph, ignore this, and my wife, ask forgiveness for your sin. Indeed, you were of the sinful. امرأة أو نسوة في المدينة سمعوا بهذه القصة. هم لم يشنعوا على امرأة العزيز أنها تريد مثل هذه الأمور، ولكن شنعوا عليها أنها تراود فتاة. يعني كان مفترض أن تجد أحد من علية القوم، ولكن العبد الذي في البيت فتاة، فأرسلت إليهن وعملت لهم ما يشبه الحفلة، أعطتهن الفواكه والسكاكين، ثم أمرت يوسف أن يخرج عليهن ليروا من هو هذا الفتى الذي يشتمونه. فلما رأيناه أكبرنا وأيدنا امرأة العزيز، بل أنهن أنفسهن عرضنا أنفسهن على يوسف عليه السلام. يوسف عليه السلام دعا الله سبحانه وتعالى أن يجنبه كيدهن حتى لو بالسجن. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. And women in the city said, "The wife of Al-Aziz is seeking to seduce her slave boy. He has impassioned her with love. Indeed, we see her to be in clear error."
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. So when she heard of their scheming, she sent for them and prepared for them a banquet, and gave each one of them a knife, and said to Joseph, "Come out before them." And when they saw him, they greatly admired him and cut their hands, and said, "Perfect is Allah. This is not a man. This is none but a noble angel." قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين. She said, "That is the one about whom you blamed me, and I certainly sought to seduce him, but he firmly refused. And if he will not do what I order him, he will surely be imprisoned and will be of those debased." قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. He said, "My Lord, prison is more to my liking than that to which they invite me. And if you do not avert me from their plan, I might incline toward them and thus be of the ignorant." دخل معه السجن رجلان متهمان بوضع السم في طعام الملك، وهذا حدث حقيقة. أحدهما فعل ذلك، أحدهما كان خبازا والآخر كان هو الساقي الذي يحضر العصائر ويحضر الخمر للملك. الاثنان رأيا رؤيا، كل منهما رأى رؤيا، فجاء إلى يوسف عليه السلام لما رأى فيه من الإحسان والصلاح والقدرة على تفسير الرؤى، فهذه موهبة من الله سبحانه وتعالى. حينما قص عليه الرؤى فهم معنى الرؤى، فقبل أن يفسر لهم الرؤيا دعاهما إلى الدين الصحيح كما تجدونه في سياق سورة يوسف، وأنصح بهذا الصدد بقراءة هذه القصة بتفسير الشيخ الشعراوي، فقد أجاد وأفاد رحمه الله. تفسير الرؤيا أن من يحمل الخبز على رأسه، قال أحدهما أني أراني أحمل خبزا تأكل الطير فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه. تفسيره أنه سوف يصلب فتأكل الطير من رأسه، أي أنه هو فعلا الرجل الذي وضع السم. أما الرجل الآخر كان بريئا. وتفسير الرؤيا قال إني أراني أعصر خمرا، قال سوف تعصرها من جديد للملك. يوسف عليه السلام أخبر الذي سوف ينجو بأن يذكره عند الملك، فيخبره بأن هناك رجلا مظلوما في السجن سجن بغير جريرة. ولأن يوسف عليه السلام لجأ إلى البشر، فالله سبحانه وتعالى الاعتماد عليه، فجعل ذلك الرجل ينسى الوصية بضع سنين، فمكث يوسف عليه السلام في السجن بضع سنين. بعد ذلك رأى الملك الرؤيا المشهورة: إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات. تتكرر عليه هذه الرؤيا، ليست مرة أو مرتين أو 3، تكررت عليه كثيرا، فلم يستطع أحد أن يفسرها له، فقال الساقي: أنا أعرف رجلا يفسر كل الرؤى وبدقة. تذكر يوسف عندها، فذهب إلى السجن فأخبره يوسف بمعنى هذه الرؤيا، وأنه سوف تكون هناك 7 سنين ممطرة
وسوف يكون النيل في أوج تياره، وتكون هناك نعمة في الأرض وزراعة. ثم تأتي بعدها 7 سنوات عجاف، لا مطر، لا يجري النيل، قلة زراعة. ثم يأتي الفرج بعد هذه ال7 سنوات العجاف. ليس هذا فحسب، بل أخبرهم أيضا بطريقة التعامل مع هذه ال7 سنوات العجاف. هنا أعجب الملك جدا بالتفسير وبالتدبير، فأرسل إليه ليخرج. يوسف عليه السلام لا يريد أن يخرج إلا مرفوع الرأس، فأبى أن يخرج إلا بعد أن يبرأ من التهمة. هناك الملك جمع النسوة وجمع امرأة العزيز وتم التحقيق معهن، فاعترفنا جميعا بأنهم ما علموا عليه من سوء إطلاقا، واعترفت امرأة العزيز بما حدث، فخرج مرفوع الرأس غير ذي جريرة أو ذنب. أصبح يوسف مقربا من الملك حتى أنه عينه وزيرا للمالية، نستطيع أن نقول هذا الشيء، وتدبير شؤون الدولة. وهنا أصبح عزيزا في مصر كرتبة وزير تقريبا. وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. And subsequently the king said, Indeed, I have seen in a dream 7 fat cows being eaten by 7 that were lean, and 7 green spikes of grain and others that were dry. O eminent ones, explain to me my vision, if you should interpret visions. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. They said, It is but a mixture of false dreams, and we are not learned in the interpretation of dreams. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. But the one who was freed and remembered after a time said, I will inform you of its interpretation, so send me forth. يوسف أيها الصديق أفتنا في 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. He said, Joseph, O man of truth, explain to us about 7 fat cows eaten by 7 that were lean, and 7 green spikes of grain and others that were dry, that I might return to the people. Perhaps they will know about you. قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. Joseph said, You will plant for 7 years consecutively, and what you harvest leave in its spikes, except a little from which you will eat. ثم يأتي من بعد ذلك 7 شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون. Then will come after that 7 difficult years which will consume what you've saved for them, except a little from which you will store. ثم
يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. Then will come after that a year in which the people will be given rain and in which they will press olives and grapes. وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. And the king said, bring him to me. But when the messenger came to him, Joseph said, return to your master and ask him what is the case of the women who cut their hands. Indeed, my Lord is knowing of their plan. قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين. Said the king to the women, what was your condition when you sought to seduce Joseph? They said, perfect is Allah, we know about him no evil. The wife of Al-Aziz said, now the truth has become evident. It was I who sought to seduce him, and indeed he is of the truthful. ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. That is so Al-Aziz will know that I did not betray him in his absence, and that Allah does not guide the plan of betrayers. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. And I do not acquit myself. Indeed, the soul is a persistent enjoiner of evil, except those upon which my Lord has mercy. Indeed, my Lord is forgiving and merciful. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. And the king said, bring him to me. I will appoint him exclusively for myself. And when he spoke to him, he said, indeed, you are today established in position and trusted. قال جعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. Joseph said, appoint me over the storehouses of the land. Indeed, I will be a knowing guardian. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. And thus we established Joseph in the land to settle therein wherever he willed. We touch with our mercy whom we will, and we do not allow to be lost the reward of those who do good. وَلَأَجْرُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ لِلَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ. And the reward of the hereafter is better for those who believed and were fearing Allah.